هي المسافه من هنا لغايه هنا هنزل قد ايه؟ هنزل 15 15 فين ال 15 دي؟ شايفينها طيب؟ فوق اهي. انا عاوز عينك تبص بس. انتوا مش فاهمين، احنا بنقرا الابعاد عشان عينك تتعود تقرا، فعايزك عينك تبص شويه. مكتوبه ايه 15 زي الشمس. صح كده؟ طيب. ايه حكايه الشرط دي؟ بتاعت ايه الشرط دي؟ ما هي الشرط دي بتاعت حاجه تحت، هو مش مكتوب عليها ابعاد برضه. المسافه دي بتاعت ايه؟ والمسافه دي بتاعت ايه؟ تعال ناخد اي واحده من الاثنين وننزل بيهم مثلث. تعال بص كده، لما اخد الكبيره دي شوف هتنزل مع مين؟ 38. مع مين؟ مع المربع اللي تحت ده. صح كده؟ اللي هو من هنا لهنا كام؟ 38. صح كده؟ يبقى من هنا لهنا كام؟ طب واللي جوه دي بتاعت ايه؟ بص كده. ها؟ بتاعت الدايره اللي هي كام؟ اللي هي 30. يعني من هنا لهنا كام؟ 30. خدت بالك؟ انت بتقدر تقرا بقى الابعاد. امال الخط ده بتاع ايه؟ ده اللي هو انا ملونه عشان تعرف هو بتاع ايه تحت. كيرف. لا كيرف ايه؟ ده من اول هنا لغايه هنا، يعني لما انزل كده على الحته دي الاقي جاي اوله من اول هنا اهو. وماشي لغايه هنا. الحته دي بتاعت ايه؟ الحته دي لازم نقراها شويه ولازم نفهمها شويه. الحته دي عباره عن ايه؟ لو انا عندي الموبايل ده والموبايل ده، الموبايل هنا عادي خالص، رحت ماسك الموبايل منهم ورحت جاي عاوز الزق الموبايل ده هنا كده. هلزقه بامير. هجيب نقطتين امير كده ونضرب. صح كده؟ امير. لو انا بعد شويه كده راح اتخطى فيه كده، هيتكسر ولا لا؟ هيفك ولا لا؟ هيفك صح؟ هو مش مبسوط جامد قوي. هم جايب المثلث ده زي ما هو كده بنفس الخامه دي نفس التخن ده، ورحت لازقه برده كده بامير ورحت حاطه هنا. تمام كده؟ لو انا جيت خبطت الموبايل بقى من الناحيه دي وانا حاطط المثلث كده بعد ما ده هيفك؟ امال لو حطيت مثلث الناحيه الثانيه كمان هيبقى جامد جدا. اللي انا عملته دوت اللي انا ايه عملته عمليه تقويه، او بنسميه بقى الحته اللي احنا بنحطها دي بنعمل له عصب، بنحط له عصب عشان يبقى قوي، عشان يبقى الحته دي متماسكه اكتر. هو التمرينات اللي هتقابلك بيبقى فيها اعصاب، تملي بتبقى بالشكل ده، بيبقى فيها شبه من الميل دوت وبتبقى رفيعه كده، ما بتزيدش عن 10 ممكن 12 بالكتير قوي، 10 او 12 مللي. اللي هو موجود عندي ده اللي هو تحت هنا، اللي هو بالسك اللي تحت ده اللي هو مكتوب عليه 10. يبقى انا هنا دلوقتي عرفت ان الحته دي ده عصب اسمه ايه؟ عصب لازق الحته اللي فوق دي بالاعلى. تمام كده؟ انا كل ده بحاول اقرا الرسم بس. بحاول اقرا الرسم عشان تعرف ترسمه، عشان لما تيجي تنقل الرسمه تبقى انت عارف كل خطوه هتبقى قد ايه. تمام كده؟ تعالى بقى ايه نصعب شويه الموضوع. بس قبل ما نصعب الموضوع برضه بعد عادي مكتوب. الخط ده من هنا لغايه هنا كام؟ 46. اللي هي موجوده تحت على طول صح كده؟ طيب شغل مخك بقى في اللي انا بقوله ده. بص انا عاوز بقى بعد. شايف المحور ده اللي في النص ده؟ شايفه؟ انا عايز اعرف المسافه من اول المحور ده لاول الدايره دي، يعني من هنا لهنا كام؟ حد يعرف يجيبها دي؟ شغل مخه بقى شويه ما تستعجلش. شغل مخك شويه. انت عاوز تعرف من المحور ده لغايه هنا بس. هي من اول هنا لغايه المحور زي ما انت قلت كام؟ 150. انا عاوز من هنا لهنا بس. شغل مخك بس. اقراها. انت كده بتقول من المحور ده اصلا المحور ده 58. انا عايز الحته دي بس. طب الحته دي كام؟ لو عرفتها انا هطلعها من 58 صح؟ كام الحته دي؟ دي 30. بص المحور ده من هنا لغايه هنا 58. بص 38 دي 22 يعني دي مالك ومال دي؟ ولا اللي جنبها قد ايه؟ انهي اللي جنبها؟ اطلع شغالين عليها. دي كده 22 ليه؟ عارف كده سنه؟ بص احنا طبعا كلنا بنقرا مع بعض، خلي بالك الغلطات دي عشان تتعلم تقرا، فركز معايا عشان انك تقرا كويس. انا بدرب عينك على فكره مش بسالك. بص
انا من المحور ده لغايه المحور ده مكتوب بشكل مباشر 58. طيب انا عاوز اشيل الحته دي بس، لو شلت الحته دي هعرف الباقي كام، صح؟ طب الحته دي لوحدها كام؟ هي الحته دي كلها كام؟ 30. يعني الحته دي كام؟ 15. يعني هشيل كام من ال 58؟ 15 بس. لو شلت ال 15 دول هقدر اعمل ايه؟ اقدر اجيب البعد الباقي. معايا؟ ركز معايا عشان تعرف ترسم. ركز معايا عشان تعرف ترسم. دي الابعاد لازم تعرف تقراها. تعال ناخد واحده ثانيه شبهها. ايه؟ 43. تعال ناخد واحده شبهها بقى. من المحور ده برضه لغايه الخط ده. من هنا لغايه هنا. هو برضه على المحور دي كلها كام؟ 150. يبقى انا محتاج اعرف الحته دي كام عشان اطرحها منين؟ 12 ونقص 15 مستر. نقص 15 ليه؟ من 18 عشان دايره فوق. ده يبقى انت مالك ولا الدايره؟ عشان 30 يا استاذ. هي دي، هو المستطيل ده هو بتاع الدايره دي، هم ده مستطيل وده دايره. ايوه ما انا فاهم. مستطيل ازاي بس؟ ده بيقول لك من هنا لهنا 38 ومن هنا لهنا كام؟ دي حته ودي حته ثانيه خالص. 38. ركز معايا عشان تعرف تقرا. بص انا بشغل عينك، خلي بالك احنا ايه؟ مش بنمتحن بس عايزك تعرف تقرا الرسم. ها؟ هتيجي بقى ازاي بقى المره دي؟ هنجيب من هنا لغايه هنا كام؟ دي كلها 58 برضه. محتاجين نطرح مين؟ الحته دي، صح؟ من هنا لهنا. طب من هنا لهنا كام؟ 38. كام؟ 38 نص. نص التمام. مش دي كلها 38؟ نصها كام؟ 19. ها؟ 19. هناخد ال 19 ده هنطرحهم من مين؟ من 58. يبقى احنا كده بنعرف نقرا الابعاد. خد بالك لسه. لو انا قلت لك خلي بالك الشرط دي من هنا لغايه اخر الجسم كام؟ واحده واحده. استعجلش. لو عندك محاوله سهله مع ال 15 مع ال 22. تاني كده قول 46. 46 دي كلها هتعمل فيها ايه؟ هتجمعها 15 اللي هي احنا جبناها من تحت من فين ال 15 دي؟ حبيبي بص فوق دي. فين ال 15؟ انا عاوز ابعاد واضحه كده. فين؟ الحته اللي في النص دي مش 15. فين ال 15؟ دي؟ دي؟ قصدي على 15. لا ولا انت قصدك فعلا على دي 15؟ ها؟ لا دي مش 15. لازم البعد مكتوب كده. لازم تشغل مخك مظبوط. لازم عينك تقرا مظبوط. واحده تعال كده سوا كده وتشغل مخك شويه. فكر فيها شويه. انت قلت يا مستر من هنا. عاوز من الشرط دي لغايه اخر الجسم. الشبك دي قول يا ابو ميسر. 82. عملت ايه؟ مش موضوع جبر الرقم. جمعت 70 و80 وكتبت 46. جمعت ايه؟ جمعت 160 اللي تحت 160 جمعتهم؟ ايوه جمعتهم من 46. ايه تاني كده؟ جمعت اللي تحت اللي هو كام؟ 70 و58. ال 70 وال 58 جمعت ال 70 ايه؟ ده ال 70 هنا من اول هنا. لا عشان اجيب النص اللي هو اجيب بس يعني اجيب الفرق بينه وبين 46. طب ما انت عايز تجيبها من هنا لهنا؟ لا العكس. طب ما تجيبها من هنا، ما دي سهله. انا اقص في الستة. هي مش دي سهله؟ مش انا اقدر اجيب من هنا لهنا سهله؟ ليه سهله؟ هي دي كلها كام؟ 46. 46 يبقى نصها كام؟ 23. خلاص جبتها. ما تصعبش على نفسك، واخد بالك سهل. انت عايز تعرف المسافه دي؟ طب ما دي 46 يبقى نصها 23 على طول. تمام؟ انت كده خلاص عرفت بقى الباقي. انا اقص من 58. احنا الحته دي جبناها كده خلاص بسهوله. فاضل عندي الطول ده، ما الطول ده موجود عندي بقى. كام بقى الطول ده؟ ما خلاص انا عرفت ان الحته دي. انا محتاج الحته دي بس. 46 مع نص ال 58 تمام مع ال 22. بس ال 46 ولا نص ال 46؟ نص ال 46. ال 46 كمان مش ازاي؟ لا ما هو بص يا ازاي بقى؟ هو عايز هتجمع ال 46 بقى انت هتقيس من الاول هنا. ايوه يعني انت عايز اللي يبقى نص ال انا عاوز الشورى دي لغايه الاخر. ماشي ما انت 46 يا استاذ. انا بس عاوزه هو يشغل مخه معايا عشان هو مخه شغال كده يا جدعان. هو اللي بيسال ده واللي بيتكلم ده مخه قاري حاجه. سيبني اوضحها. مش انت عايز المسلك من اللي هو من الشورى دي لغايه اخرها تمام. هتاخد 46 كام؟ لو خدنا من هنا لهنا 46 صح كده؟ عاوز اعرف بقى من اول هنا بس لغايه هنا. نص ال 58 يعني
ايه نص ال 58؟ ليه نص ال 58؟ مش النص بتاع اللي هو ده اللي هو ومين قال لك ان دي في النص اصلا؟ مين قال لك ان الشرط دي في النص؟ ده مش محور عشان يبقى في النص. المحور استنى بس، المحور هو ده اللي يقرا في النص، لكن الشرط ما بتقراش في النص. ها؟ ما احنا نسهل على بعض. بص انت دلوقتي عارف كويس قوي المسافه من هنا من الخط ده من النص ده لغايه الاخر كام ولا مش عارف؟ عارف. سهله كام؟ من المحور لغايه الاخر. لغايه الاخر هيبقى 58 مع 22. حلو قوي، اللي هي كام؟ اللي هو هيبقى 80. 80 صح كده؟ كل اللي انا محتاجه نص دي بس عشان احطه على ال 80 عشان يديني البعد ده 23 23 على ال 80. ليه نص دي؟ ده محور قسم الحته دي نصين. خد بالك على بعض 46. اللي احنا بنعمله ده مهم جدا، خلي بالك اللي احنا بنقوله كده مهم جدا عشان انا تبدا تقرا الرسمه. بس عايزينك تعرف تقرا الرسمه اللي انا بقوله لك ده، تعرف تقرا بيه الرسمه. انت لسه كده ناقص من 46 النص 46 وهتنقص من 58 النص ليه؟ ولا ما خلاص احنا عايزين الحته دي بس. انا خدت النص ده وزودت بقى بقيه ده كله اللي هي 58 وال 22. تمام؟ نطلع فوق شويه ونتكلم عن اللي فوق. لو انا حبيت اقول لك من اول الخط ده لغايه الشرط دي، هي الشرط دي بتاعت ايه عشان ما تنساش؟ ننزل كده تحت نلاقي الشرط دي ماشيه مع مين؟ مع ده. مع ايه؟ مع المستطيل ده، صح كده؟ انا عاوز اعرف من هنا لغايه هنا كام. انا من هنا لهنا عارفها. صح؟ ولا مش محور بص كام دي؟ من هنا لهنا 70. بص كويس. 80. لازم تقرا كويس. يبقى انا محتاج الحته دي، صح؟ طب من هنا لهنا عارفها؟ 58. عارفها، صح كده؟ يبقى انا محتاج اطرح منها كام؟ المسافه من هنا لهنا، صح؟ المسافه من هنا لهنا كام؟ بتاعت مين؟ بتاعت ال 38 دي اللي هي نصها كام؟ 19 اطرحها من مين؟ من ال 58 اللي يفضل اجمعها على مين؟ على 80. صح كده؟ هديك بقى بعد تاني بس تحسبوا لي على الاله وتقول لي عليه. عاوز اعرف بقى المسافه من هنا برضه بس مش الشرط اللي جوه دي. يلا كل واحد يحسبها ويقول شغل مخك بقى. زي دي بالظبط زي ما جبنا دي، بس شوف دي بتاعت مين تحت بقى؟ دي بتاعت الدايره مش بتاعت المستطيل. خلاص نجمع ال 80 برضه. اجمعها وقول لي الرقم كام. طلع لي رقم بقى. معلش قول تاني. انا عايز اعرف المسافه من الخط ده لغايه الشرط دي. الشرط دي بتاعت ايه؟ الشرط دي بتاعت الدايره. تمام كده؟ عايز اعرف المسافه دي كام. قول يا رقم 102. 102 عملت ايه؟ جمعت ال 80 على 22. جمعت ال 80 على 22. ليه؟ ليه ال 80 على 22؟ لا معلش بالراحه على مهلك. عيد تاني واحده واحده. 80 استخدم المحاور مكتوب عليها الابعاد. المحاور مكتوب عليها الابعاد. تقول ايه؟ عايز هقول تاني. انا عاوز مسافه من هنا بالخط ده لغايه الشرط دي. طب انا عندي المسافه من هنا لغايه المحور ده 70. عندي مكتوبه. عايز الشرط اللي هي من جوه من هنا ولا اللي جوه اللي هي صح؟ طب تاخد 80 على مهلك. قول. الشرط دي بتاعت الدوريات اللي هو الشرط دي الشرط دي بتاعت الدوريات دي بتاعت الدايره دي. طب ممكن اعيد لك الحته اللي فاتت دي تاني عشان اسهلها لك شويه. خليك معايا. 38 كم؟ 38. لا طب خلي بالك بقى انا هعيد لك التاني اللي احنا لسه واخدينها. بص خليك معايا يا شاهين. خليك معايا. بص انا عاوز اعرف المسافه بقى مش من دي لدي. شوف انا هحسبها ازاي. انا عاوز اعرف من هنا لغايه هنا بس. تمام؟ طب انا اقدر اعرف من اول هنا لغايه المحور ده؟ سهله جدا. ما هو مكتوب اهو النص ده كده 80 والنص ده كده كام؟
58 صح كده؟ يبقى مجموعهم كام؟ اجمع بس الاول الاثنين مع بعض كده. 80 زائد 58 وهتنقص منه 138 138 من اول هنا لغايه المحور. وهتنقص منه تمام؟ هنقص منهم الحته دي. الحته دي بتاعت مين؟ بتاعت نص المسافه دي. مش دي كلها 38 نصها كام؟ 119 19 هنطرحهم من مين؟ 109 من 108 اطلع كده 119 كله بعد ما طرحت يبقى 119. هنعمل نفس الموضوع بالظبط لما اجيب بقى الحته دي بس هتعامل معاها 80 زائد 58 خلاص كده 38 تمام كده 138 دي المسافه ايه يا رجاله؟ المسافه اللي من هنا لهنا. المسافه من هنا لغايه هنا 138 صح ولا حد عنده اعتراض؟ أيوة. تمام. انا عشان اجيب المسافه بقى من هنا لغايه هنا هشيل الحته دي. عايز اجيب المسافه من هنا لغايه هنا هشيل الحته دي بس. ماشي. الحته اللي فوق دي كام؟ الصغيره 15 هشيلها من 138 تديني البعد. الحته اللي تحتها دي كام؟ 19 هشيلها من هنا بس. هناخد واحده تانيه. شغل بس مخك 10 هتطلع كام؟ شغل بقى مخك معايا شويه في اللي جاي. ركز بقى في اللي جاي. ركز في اللي جاي، ركز في اللي جاي ويبقى بنفس الطريقه. عاوز اعرف انا المسافه ما بين اخر الدايره دي واخر المستطيل ده. المسافه من هنا لهنا كده. ركز بقى واستخدم المحاور. استخدم المحاور. لو المحاور مكتوب عليها بعد بيسهل لي. تاني المسافه من هنا لغايه الخط ده. طب المحور ده والمحور ده المسافه بتاعته موجوده؟ موجوده ولا لا؟ كام؟ 50. تمام كده سهلت اهي بقى. كل اللي انا عاوز اعرفه الحته دي عشان اشيلها من 50 والحته دي عشان اشيلها من 50. اطرح نص الدايره. شغل مخك بس انا سامعك. مستر 30 ناقص نصها تبقى 15. تمام ماشي ونفس الكلام هنعملها تمام تبقى كام؟ لا بص محدش يبقى قاعد ساكت كده. بص لي عشان تفهم. بص لي عشان تفهم. ناقص معلش ناقص قول. 22 ايه؟ 22 ليه 22 يا عم؟ 20 صح. 20 صح. ليه 20 صح؟ مش دي كلها 50؟ هو النص ده كام؟ 15 والنص ده كام؟ 30 يبقى 30 هنشيلهم من 50 اتفضل كام؟ يبقى الحته دي هتبقى بينها وبين بعض 20. لازم تشغل مخك. احنا اللي بنعمله ده النهارده مش بنرسم، لكن انت بتبدا تقرا بعينيك الرسمه. لازم تبص على الرسمه طبعا تقرا. لازم تبص على الرسمه تعرف تقرا الابعاد ما تحتارش. ما تقولش البعد ده بتاع عيني. انت عارف احنا واحنا بنقرا كده التمرين بدات انت تقتنع ان الحته دي هي بتاعت الحته دي والحته دي بتاعت الحته دي والحته دي. بدات تفهم اللي هو مسقطين على صورتين لجسم واحد. المره الجايه بقى هنبدا ناخد مين؟ الاستنتاج بتاع المسقط ده. اتفقنا يا رجاله؟